السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم عمر من قناة عمر افكت، ورجعت لكم اليوم بفيديو جديد بعد سحبة دامت سنتين. ايوه يا اخوان، سحبت عليكم سنتين بس عادي. اليوم فكرة الفيديو زي ما شفتوا بالعنوان، انا قعدت اشتغل اخر فترة على map صنعته بنفسي، فاليوم بدي اجربه معاكم. قبل ما نبلش الفيديو، اذا عجبك الفيديو حط like واشتراك، واذا ما عجبكش برضه حط like واشتراك. ويلا خلينا نبلش. فا okay، okay، هون فتنا على ال map. طبعا انا كنت creative عشاني يعني كنت قاعد اشتغل عليه، طبعا راح اكون اعمل حالي game mode creative. فالمهم هاي ال map، كيف اللوبي؟ بس حلو صح؟ انا شايفه حلو. انت شايفه حلو مش حلو، هاي ذوقك العاد، هذا الشي برجع لك. تعال خلينا هسه نروح الى المرحلة الاولى. هاي المرحلة طبعا راح اعملها cut مية مية، اللي هي مرحلة find the button او ابحث عن الزر. بعملها cut 100%، بس راح اساعدكم مساعدة بسيطة عشان ما تنخدعوش. عمر كيف تضرب الارض؟ okay. راح اساعدكم مساعدة بسيطة عشان ما تنخدعوش، انه فيها ازرار كاذبة زي هذاك اللي تحت وهذا. فهاي ازرار كلها كذا. okay يا شباب، المرحلة الثانية واللي هي باركور. طبعا يعني ما في داعي انه نحكي من وب، قصدي لعيب باركور، من وب باركور قال. شوف شوف شوف، الاولى easy، والثانية برضو easy، والثالثة برضو easy، بس الرابعة مش easy يعني اصلا يا اخوان. عادي عادي، تفهموش المثل، تفهموش تعرفوش المثل اللي بيحكي الاولى تحماي؟ ولا انا بعرفه، بس هذا اخترعته انا هسه. فشوف شوف يا اخوان كيف راح اجيب الثانية. شوف شوف شوف. أم أم okay، ايوه كفو، حلو، رجعنا. يلا يلا يلا، عادي عادي يا اخوان عادي. okay okay okay، يلا جبنا نقطة، جبناها جبناها جبناها. الثانية على السريع، يا رب ما نموت، يا رب ما نموت، ادعوا ادعوا عشان نخلص الفيديو على السريع. والله متنا. okay رجعت لكم بعد ما عديناها. okay، هسه نبلش على اللي بعده. ننط على ال block البيضة اللي قدامنا. طبعا سهلة. بلوكة السلايم برضو سهلة، هيك هيك. هاي بتقع، يعني بدها سرعة بس، لا شيء يصعب علينا. اول checkpoint the second level. okay هاي والله هاي بدها والله صعبة شوي، بس علي لا يصعب اي شيء، يعني تعرفوا يا اخوان محترف. سلكت، ما سلكتش معي. المهم نطينا صح، نروح تبعت السلم اللي تعذبنا فيها هناك. الاولى جبناها. okay حلوة الموتة، عجبتني كثير انا الموتة هاي، والله عجبتني. عادي راح نعيد من هون، مش هنعيد من اول. okay هاي بدها سرعة، صعبة سهلة راح اعديها، يعني راح اعديها. فنيجي هنا ونيجي هناك، يلا نعيد. بدي انتقم منها، لازم اعملها لازم. okay الاولى صح، بسم الله. اي والله كيف زبطت معي هاي. المهم زبطت، بسم الله. الثالثة الثالثة. okay يلا نط، والله والله اني كفو. okay تبعت السلايم برضو لعيب لعيب. هاي بدها سرعة، مشكلة وراها هذا. والله كفو، يسعد ديني يسعد ديني يسعد ديني. والله اني لاعب باركور يا اخوان، صدق من قال انا لاعب باركور، صدق من قال يعني انا، ما حداش قال انا لاعب. انسى عمر. تعال نط هون، حلو. ونطلع على ال checkpoint الثالث. يا اخوان انسوا شو خبصت بالحكي، بس مش توتر، توتر الف. بسم الله، واحد اثنين. تبعت السلايم سهلة هاي، شايف انا ليش حاطها على اساس انها صعبة. نيجي هنا هنا، على ال slime block، وقف. والله كفو سعديني. okay بسم الله بسم الله، خليني ساكت خليني ساكت. لا يا حرام، والله حرام، والله حرام بعد كل ده. okay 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 يا اخوان، عملت cut على السريع. جيب bow جيب اسم. طبعا يا اخوان هاي انك لازم تجيبها من هون. طبعا bow infinity، بس لما اذا انكسر ال bow ما جبتهاش تخسر. الاولى ضاعت، الثانية جبتها جول. شو جول؟ جبت. okay هسه المفروض اني اروح احط لي pressure plate هناك. يا ربي خذ لك وين ما تعيش. okay cut cut cut، حلو حلو حلو. عملنا cut يا اخوان. طبعا هاي عملتها 100 مرة. نعم. اترك ام ال sign. هسه خلينا هسه ارجع اعمل هاي. انا عملت ليش اروح اعملها؟ راح يا رب يسعد. ايوه حط هذا. okay عديناها. والله اني بالحكي حمار. شو هاي؟ تبعت الجزء يا اخوان. ملخص المكتوب انك لازم تبلش من رقم 1 رقم 2، اللي هي هاي هي رقم 1 وهذيك هي رقم 2. فبتاخذ تفتح صندوق، بتاخذ 4 ستكات dirt وبتبلش تبني يعني. يلا خذ، ايوه علق عند التليفون. المهم بلعب معك. طبعا رابط ال map ما قلت لكوش بتلاقوه بالوصف. ف بسم الله. okay اخيرا يا اخوان دمي قلبين. okay ذاك المتاهة، المتاهة والله يا اخوان اني انا اللي عملتها وناسي وين بدي اروح. قاعد هسه يلا نبلش نروح عشوائي. بسم الله الى الامام، الان در الى اليمين. يا رب يا رب نلاقيها بسرعة يا اخوان. والله ان انا عملت متاهة ومضيع، مش عارف هسه نمشي عشوائي، نتمشى عشوائيا ويا ويا، نروح الى اليمين الى اليسار الى اليمين. okay طريق مسكر. ايه كنت بلحق هذاك الطريق. شو احكي؟ متاهة، المفروض اني ساكت صح؟ يا اخوان والله ما انا عارف وين بدي اروح بهاي المتاهة. نسيت والله نسيت. تخيل انت تعمل متاهة وتنسى وين مكان المتاهة، كيف اللي بدي يجي جديد بدي يعرف؟ والله ماني عارف، والله يا اخوان ماني عارف. انا لازم احفظ المتاهة. يلا تعال نمشي سيدا لعل وعسى. okay روح يسار، هنروح كمان يسار. ما فيش معنا حل غير يمين. خلينا نجي، لا استنى يا اخوان، وين اروح؟ وين اروح؟ طريق مسكر عيش. وين اروح يا اخوان؟ والله دخلت بطلت والله يا اخوان، مش عارف وين بدي اروح. تعال نمشي هيك. نرجع نرجع، احس انه هناك هيك يعني فيها. تعال نجيب stack يا اخوان. طبعا لما تبدا العالم اللي منزله راح يكون فيه stack الاكل، بس نسيت احطه عشان ما تموتش وتقدر تركض. okay اخوان، صح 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 صح، تذكرت الطريق. صح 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 صح, صح. okay عرفت عرفت. okay هلا المهم عرفت عرفت. واكبس الزر يا مدير. اولا عرفت هذا يا اخوان، لازم تقتل كل شيء. هسه يا اخوان خليني افهمكم اياها. ملخص هاي الكتابات كلها انه في هنا بلوكة مخفية. حلو، عشان تشيل بلوكة مخفية لازم تضغط زر من هاي الازرار. هسا انا انصحك انك تضغط الزر اللي فوق. كتبت لك كلمة ركز بين قوسين، قلت لو تاخذ نصيحتي هذا اللي راح يصير. yep تاخذ في ال armor diamond وجولدنات. اما لو طبعا راح اظلها بلوكة موجودة، اما و shield كمان. اما لو ما تاخذ نصيحتي وكبست الزر هذا اول، هذا اللي راح يصير. استنى ناكل golden apple اول شيء عشان هذا اللي راح يصير. ايوه يا اخوان اقسم بالله جلد جلد. اول شيء خلينا نقتل هذا القوي اللي معضل. هاي السمكة يا اخوان اللي بتعطيني هذا ال effect البخزي يا اخوان، effect والله بخزي. هو بيخليش اكسب. شوف يا اخوان كيف بخلي الضرب، بضربش والله ما بضرب. هو من ال effect ولا انا ملقلق والله ما انا عارف، بس لازم اخلص منه يعني هذا المعفن على السريع. okay يا اخوان cut. okay لازم اعمل لها cut، والله والله غير وقت الفيديو. okay يا اخوان عملت لها cut على السريع. قتلت كل الكائنات البشعة. غير بس هذول شوي يعني، ضايل هاي شوي شوي شوي. يا جماعة هذا الزومبي المعفن وينه وينه؟ بس تعال موت موت. okay انا مش عارف وين تروح، انت موت بطريقي يعني ما دامك جيت. والله شوف الموارد. إيه مين بضرب؟ السلايم. الماجما. اقول السلايم بضربش، انت موت. لا اترك السلايم. اذا انت موتوا. السلايم بضربش، ما هو في ماجما ثاني. والله نحول. مين ظل؟ okay ظل هذا المعفن. تعال موت. اي موت معفن حيوان. هسه تعال لازم نفضي. okay نظف فضينا ال inventory. نلبس التوتم. انا فضينا ال inventory يعني طبيعي. هسه نشرح التوتم احسن. هسه يا اخوان نروح هسه نفتح ال shulker. طبعا التطويرات مش هتلاقوها، راح اشيلها. تاخذ الزر بتحطه على البلوكة الصفراء وبتكبس تم وبينجو. مرحلة البينجو هي يا اخوان، ترفع السيف والجولدنات الابلات. حلو، وبترفع اللحم. هسه بينجو يا اخوان، مين ما بيعرف لعبة بينجو؟ لازم هاي الموارد انك تروح تجمعها، ولا يعني معطيك الامكانيات، معطيك الامكانية. طبعا انا في sign. ما بدري اذا شفتوها ولا ما شفتوهاش. كتبت فيها انه لازم تفتح هذاك ال chest. هسه يا اخوان اولا اي اشي بتجمعه لازم تكبس عليه زي هيك عشان نعرف انه جمعناه. حلو حلو بقرا. المهم يلا نبلش على السريع. لازم نجمعهم، لما نجمعهم كلهم نفتح هذاك ال chest اللي فوقي. شو شفتوه؟ اعطيني وردة. تعال نبلش بسم الله. جمعنا اول item زي هيك زي هيك، ايوه. نكمل تجميع في هذه الشجرة الفظيعة. خلصنا. حلل الخبش. بصنع لي crafting table. بصنع هيك هيك، الله عليك باف. بصنع وين حطيت؟ انت انقلعي، وين حطيت انا هاي؟ حلو عمر، تركيز 1000 وراح نعدي على خير هذا الفيديو. okay اجيب crafting، مش شو، مش عارف احكي. حلو هذا اصلا pickaxe. هسه انت تعال موت موت موت. حلو كتبنا خروف. لازم نكتب 3 خرفان عشان نعمل تخت. yep وين خروف؟ لا okay مش هون. انا متخبي هون عند البقرة. والله انك خروف ما انت ميت ميت انت والبقرة. موت يا ابن الحلال موت. تعال نعمل تخت. هي عملنا تخت لونه اصفر، لونه اصفر. اي اول item نحطه فوق. اول item جمعناها يا سادة يا كرام. تعال نكسر. okay جيب هاي بس. okay عشان حللنا هذيك بالغلط يعني. ثاني item التخت لازم. خلاص يا اخوان item. تعال ننزل كيف اللي انا عملته. okay فين كبر؟ تعال ننزل من هون يا ابن الحلال هون. ايوه ننزل واحدة ثنتين. okay ايه gold، والله كفو حظي مولع gold. هاي عشان netherite يا اخوان. ايه والله كفو لقيت diamond بس ما لقيناش iron. شو الحظ البخزي هذا؟ والله يا اخوان نحس يعني. okay والله لقيت iron كفو. ايه لقينا iron. لازم نعمل ادوات حتى ننزل من هون. okay هيك عملنا pickaxe حجري على السريع. نروح نجمع ال iron ات اللي لقيناهم. نعم بس الا وصل لقينا لنا كم من حبة iron. والله iron كفو كفو كفو. بمزح يا اخوان، هذا من ال cut. في هون diamond، كيف هذا diamond؟ ان شاء الله مش منيح. okay ايه والله كان في هون iron كمان، في برضه diamond. تعال نعمل فرن عشان نطبخ ال iron نقدر نستعمله يعني. وال iron اذا ما طبخناهوش لا يستعمل، هاي ما فيش داعي نحكيها. حط لي هون ثنتين iron، لا فحم بعدين iron. حلو حط لي هنا واحد iron يعني هيك هاي خصوصي. كيف كانت تحكي؟ B I V I، انتو فاهمينها. B I V I V B V I V I V I B. ايوه كسر. okay في حبة iron كمان. جيب جيب تحتيها حبة diamond برضو كمان، زيادة الخير خيرين. جيب ليش ما نحكي لا. okay كمان حبة iron. بعد ما كسرنا ال copper. okay نرجع لفرن. طبعا طبخوا. جيب اي واحد، جيب حطينا، حط بعض iron ingot خليه يطبخ. حط هون كمان ثنتين iron هيك. نعمل على سريع bucket عشان نحلب البقر نقتلهم وما يضلهمش يضغطوا على الزر. تعال اول بقرة حلبناها. طبعا يا اخوان okay لا لازم نطبخ ال copper. هو طبخ هذا. جيب حط هنا. okay جيب حط هنا. هذا فاضي، حط فيه هنا حبة copper. افتح هذا، حط فيه حبة copper. حلو نستناهم يطبخوا، نعمل حاجات حلوة. عملنا pickaxe iron عشان نقدر نجمع ال diamond ات البسيطة الخفيفة. طبعا يا اخوان هذا الفيديو حبة ال diamond وهون حبة diamond. كسر هذا فحم معفن، جيب diamond. okay والله في حبة، كم حبة diamond. okay كمان حبة diamond هنا. اتوقع ان هيك بس عملنا diamond ات كثير. المفروض هسه نعمل chest plate و pickaxe. تعال نضمن حبة، شيل هذا، تعال نضمن حبة diamond، تعال نضمن حبة diamond انه هذا التحدي عشان كان فيه بده حبة diamond. تعال نصنع، pickaxe chest plate، هاي pickaxe وصناعة chest plate. جيب حبة copper. سلام سلم. في هون كمان ما طبخش، حط له فحم عشان يطبخ. فحم يعني مولع هاي الايام، صار متخاذل في الطبخ صراحة يعني. okay تعال نشوف هسا التخت عملناه، iron diamond، اذا اكبس. ايوه هذا عملناه، chest plate و milk، وهذا عملناه، هذا على الطريق، هاي عملناها، وهذا على الطريق ان شاء الله. من okay هذا شو الطريق؟ نروح نجيب هسه، نجيب لنا منظار. بطل على الطريق. هسه نروح نكبس لي اياه كبسة netherite ضايل بس نجيبه. غرفة netherite هي لحالها مفتوحة جميلة جدا، بشعة جدا، لونها بلون أحمر. أي جاي ننزل، تنزل بهاي فيها حبة netherite متذكر. أي وين بالكهف؟ okay يا اخوان انا خبير خبير. ما فيش 4 حبات netherite اصلا. نروح نجمعهم على السريع. okay اول حبة، ثاني حبة على السريع، كسر ثالث حبة. يسعد عد عد اي three. بدنا واحدة، ضايل واحدة، والرابعة يا سادة. كسر كسر كسر. okay هيك صار عندنا 4 حبات netherite. تعال نطبخهم. نعم عبين ما ينطبخوا تعال نروح نجمع كل. حط لي 2 هنا، جيب لي هاي الفحمة. اي والله تخميني صح طلع فاضي. حط لي هون كمان. مجمع gold. اتوقع اني بدي 4. هي 1 امشي. okay هي 1، 2، 3، 4، 5. فين حبة diamond؟ 6. اتوقع انك بكفي. جمع كمان ال gold يعني ذهب. ندفعها مشان نطبخ. جيب هاي. اتوقع طبخ. اي والله كيف طبخ. جيب هون 2، حط لي هون فحم، اطبخ لي gold. جيب لي هون، جيب هذولا، حط، نطبخ هون 4 gold ات. ناخذ gold، ناخذ محصول طبخ. تعال نطلع فوق نعمل وحدة حبة netherite ingot ا. يا سلام يا سلام على الروقان. okay هيك اتوقع خلصنا كل التحديات. بس نظفنا لا اخذت كل شيء. يا ربي ستني بحكي نظفنا ال inventory، اخذت كل شيء. زدت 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 عادي يا اخوان، زدت ما نزدت شو فيها لو زدتنا يعني. كبينا وسخنا. تعال نطلع هسه نفتح الصندوق عشان نخلص من هاي المرحلة. البينجو والله بتعب. افتح افتح. okay kill all، اذبح الجميع. all بال A يا عمر. هنعدلها هنعدلها. okay نظف ال inventory على السريع. خلي الحليب، الحليب راح يفيدني عشان الاثنين warden بقتلوني. okay هاي مرحلة البو. ملاحظين انه في مراحل تسليكية زي المتاهة، في مراحل اصلية يعني ناخذ اسلحة زي البو واللي قبلها اخذنا السيف الدروع، بس المراحل التسليكية حلوة. انت موت، بقدر اجيبك بالسيف؟ لا والله بقدر. صح اللي بيحكي لازم اسميهم كلهم او هيك عشان ما يختفوش. هسه اسرع الفيديو. الفيديو طبعا يا اخوان مسرع، ما ادري اذا انتم شايفين مسرع ولا لا. هو مسرع عشان يعني رجعته ملل، كان شكله انا بقتل ال skeleton ات ملل كثير فسرعته. هو مسرع لا ومبين انه مسرع. تعال موت موت يا معفن موت. الزر على السريع نروح. هاش 7، مرحلة 7 نهائي. الرس بين ال warden يا حبيبي. امسك التوتم، امسك التوتم. اذا شو كده نزل هذا. okay لا نزل اكبس. بدنا 2 يا اخوان، لازم ترس بين warden ين. لا راحت التوتم. زي ما والله كان بدي respawn. خش يا warden اجيب لك صاحبك. okay respawn، okay respawn بالبو. okay روح بالبو بالبو بالبو. ابلع ابلع يا noob يا noob. والله علم علم عليك. كل ده مطورة. تعال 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 تعال، اجلدك جدك اجلدك. صدقني ما تعيش، صدقني يا معفن ما تعيش، صدقني اليوم انت وصاحبك المعفن اجلدكو وادعس عليكم. موت. ما golden apple هذا والله ما اموت لما هذا يخلص بموت. عبي لي قريب بسرعة. اي واحد اللي كنت مدمج عشان اكمل عليه. والله ضيعت. لا لا قرب يخلص قرب يخلص قرب يخلص. دمج دمج عشوائي عادي، لو دمجت 2 شو بصير يعني؟ بصير موت okay والله قتلوني. okay ويه وينهم؟ بالبو بالبو. ابلع ابلع ابلع. والله يا اخوان اجيبك بالبو بالبو، والله غير بالبو. هذا جاي، تعال حياك الله. كل golden apple، يا رب ما يقتلنا. ابلع ابلع ابلع، موت موت يا noob، موت موت. okay قتلني قتلني. كل golden apple، بموت بموت بموت. تعال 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 تعال، يا رب ما يقتلني، يا رب ما يقتلني. حشرنا حالنا بالزاوية، حشرت حالي بالزاوية يا ربي. ويا الدروع كسروا، البس ال shield. شفت شفت، بالله عليك بالله عليك حل عني. ندمجك بال water. والله ال bow يدمج، والله السهم بدمج صح، بدمج بدمج صح. okay بركض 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 بركض، امسك السيف هنا، تعال أما. okay قتلني. okay ويا كسرت ال helmet هذا. okay تعال نضرب هذاك، مدمج والله مدمجه، والله مدمجه، المفروض يموت. سهم سهم، والله مات، بضيل واحد. okay بالطورة، تعال تعال يا noob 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 noob، وك تعال يا warden، عامل لي فيها انك انت اقوى وحش باللعبة. اجيب لك انا اقوى منك، انا عمر العب منك. موت موت، شو هذا ما يموت؟ دمجه والله مدمجه، والله هذا ما بيموت، والله الشاب مش راضي يموت. مو انا راح اموت او انت. واخيرا اخيرا مات. okay okay okay، اشرب اشرب حليب، اشرب حليب يا اخي، اشرب حليب. اخيرا قتلنا الوردين، فزنا. okay هاي بكون خلص المقطع، ان شاء الله يكون عجبك. اذا عجبك حط like واشتراك، واذا ما عجبكيش برضه حط like واشتراك. هون بكون خلص المقطع، والسلام مع السلامة.